ملي كتكون كتحب شي واحد وكتبغي انك تهلا فيه وجالس معاه تشرب معاه كويس ديال اتاي، كتهلا فيه في الكويس ديال اتاي. الا كان vraiment عزيز عليك تقدر تعمر له اكثر. ولا كان بيناتكم الحب والمودة والحنان ومشاعر ايجابية تقدر تزيد تعمر له. ولكن شنو يقدر يوقع؟ هو اذا الشيء زاد عن حده انقلب الى ضده. واش انت تبغي تشرب هاد كاس اتاي؟ غادي تقبطو غادي يحرقك، ما غاديش يخلي لك مشاعر ايجابية بتاتا. نيتي كانت مزيانه ولكن في التالي شنو وقع؟ حاجة سيئه. اليوم غادي نهضروا على التفكير الزائد عن حده. كاملين كتوقع لنا اننا في بعض الاحيان كنبقاو كنفكروا بزاف، الدماغ ديالنا كيبقى خدام بواحد الطريقة سريعة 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 سريعة، وهذا الشيء كيخرج علينا، ما تيخليناش اننا نكونوا في حاله سليمة فين نقدروا نكونوا productifs ونعاونوا الناس اللي دايرين بينا. donc كيفاش نوقفوا التفكير الزائد عن حده؟ كيفاش نوقفوا الدماغ ديالنا ويكون كيخدم بالزربه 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 بزاف؟ شنو هما الطرق اللي نقدروا نديروا وكيفاش ن éviter و بتاتا اننا ندخلوا لهذه الحالة هذه؟ خليكم معنا في الجلسة ديال اتاي. العقل البشري خلق لنا بزاف ديال الحوايج زوينين، allant de tout ce qui est artistique، بحال نقولوا الموسيقى، بحال la peinture، بحال شنو واحد اخر de ce qui est artistique، بحال غادي نقولوا اي حاجة في الثقافة ديالنا راه الانسان اللي خلقها. شحال هادي 100,000 عام، ماشي شحال هادي 100,000 عام ما كانوش الناس يعيشوا حتى في المجتمع، كانوا الناس عايشين غير في الغابة وما كانتش الحضارة. حتى الحضارة براسها العقل البشري هو اللي خلقها. وممكننا ايضا نشوفوا حتى داكشي عاوتاني les techniques و les تقني واللي عنده واحد المنفعة مباشرة، بحال par exemple الطوموبيلات، الطيارة، وهادشي كامل جاي من ياش؟ جاي غير من واحد الاختراع ديال واحد الرويضه. واحد النهار واحد الانسان كان هاز واحد الثقل وجاية ثقيلو وتيقول كيفاش نقدر انني هاد الثقل غير ندفعو بلا ما انني نهزو، ومشى اختار واحد الرويضه، وكانت داك الرويضه ما كان elle était pas très pratique، elle était pas parfaite، ولكن اختارها وغير المسار ديال البشر، ديال البشرية بصفة عامة. donc هاد العقل اللي كيعطينا شي حوايج زوينين بعد النوبات كيحزقلو، ما تيبقاش يعطينا داكشي زوينين، كيبدا غير كيخربق علينا، تيرجع م stressé، كيدخل في حاله هستيريه ديال stress، وكيبقى كيفكر، من تيبقى غير كينقز من هنا لهنا، من هنا لهنا، من هنا لهنا، وما كيعطيش داكشي rationnel. علاش العقل ديالنا كيدير بحال هكا؟ Qu'est-ce qui se passe؟ Alors الدماغ ديالنا ما معمولش باش انه يخليك تكون ديما مرتاح. الدماغ ديالنا معمول باش انه ينقذك من الحالة ديال الموت، لاننا حنا في الطبيعة ديالنا تيخصنا ننقذوا راسنا من الحيوانات، لان شحال هادي ما كانوش الناس ساكنين في الديور ومحميين من الحيوانات، وما كانوش غير الحيوانات الاليفة، كانوا السبوعه والديوبه وكانت الفضيحة واقعه. Alors الدماغ ديالك تيبغي انه يحميك، donc غير كيبان له الخطر تيقول لك عندك حضي راسك، d'accord. ملي كيبدا الانسان يدخل في الحالة ديال stress، النوبة الاولى والثانية والثالثة والرابعة والخامسة في نهار واحد، ce qui va arriver c'est que الدماغ كيتسانس بداك الحالة ديال stress. وكما تنقول انا في الاول كمعالج كنت بديت تنخدم مع الناس ديال الادمان، كان كيتحابني بلي الادمان هو الادمان على المخدرات، الادمان على السجائر، الادمان على الشراب. ما كانش كيتحابني بلي كاين واحد الادمان اللي عند الناس كاملين، ما كانش كيتحابني بلي كاين واحد الادمان اللي تيتسمى الادمان على الافكار السلبية، ان الدماغ ديالنا كيقدر ي développer ادمان au vrai sens du terme. ادمان علاش؟ لان شنو هو الادمان؟ هو ان تيعجبك واحد المادة اللي كتعطيك واحد الشعور زوين، d'accord. وبالضبط ملي كتكون كت stresser كتخرج واحد المادة في العقل ديالك اللي نسميوها l'adrénaline، كتخرج l'adrénaline ولا نورادرينالين، واحد الهرمونات ديال stress. وهاد الهرمونات ديال stress معروفين ايضا انهم كيقادوا المزاج، d'accord. اذا بما انك تت stresser وكتقاد المزاج ديالك كت développer واحد الادمان. Donc التفكير بزاف يقدر يخلق لك la dépression، يقدر يخلق لك اي مرض نفسي كيف ما كان، la dépression، l'anxiété، يقدر يرجع الامراض النفسية الا كانت عندك خفيفة وكاع ما باينة يرجعها كبيرة بزاف. Donc علاش حنايا نبقاو تنفكروا اكثر من القياس؟ علاش هاد التفكير بزاف؟ علاش غادي نوقفوا التفكير بزاف وكيفاش نوقفوه؟ اول حاجة خصكم تعرفوا هي ان التفكير اكثر من القياس ماشي هو اللي كيحل المشكل. ذاك الاختراعات وذاك الحلول ديال المشاكل اللي نقدروا اننا نلقاوها بالعقل ديالنا ما تلقاوش في الحالة الهستيريه. الاكثريه، ما نقولوا 99.99% ديال الاختراعات الرائعة اللي وقعت في البشرية وقعت لواحد الانسان هو مرتاح. كاين اللي كاع كيلقى اختراع هو ناعس. ما خصكش تكون مستريسي باش انك تلقى الحل لواحد المشكل، بالعكس تكون مرتاح. كنلقاو الحلول ديال المشاكل وحنا في حاله جيده. C'est vrai que كنخدموا الدماغ ديالنا في ذاك اللحظه، ولكن ما يمكنش انك تلقى الحل لواحد المشكل وانت معصب ومخربق في الدماغ ديالك، لان الدماغ ديالك ما غادي يخدمش مزيان. Donc هاد الهضرة علاش؟ باش انني نوصل لكم بلي ما صالحش انك تفكر اكثر من القياس، ما غاديش تعاونك. بالعكس، واخا يكون عندك مشكل، الا بغيتي justement انك تحل المشكل ديالك خاصك تكالما. Une fois غادي تكالما، الجسم ديالك كيبدا كيرتاح، وداك الساعة تقدر تلقى الحلول للمشاكل ديالك. وشحال ما كانوا عندك المشاكل تقدر تلقى لهم الحلول، لان لكل داء دواء، لكل مشكل عنده واحد الحل ديالو. ثاني حاجه، تعلم انك تلقى le silence. ما ديرش بحال داك السيد اللي تيجي لابس سبرديله مزيره على رجليه، وملي تيقولوا له علاش اسيدي لابس سبرديله مزيره على رجليك، تيقول لهم باش ملي ندخل للدار نزولها ونرتاح، داك الساعة ما كتبقاش السبرديله كتدبرني وكيعجبني داك الشعور د الراحه. لا خويا، شوف، le silence كاين في الديانات كاملين واحد الحاجة مقدسه، le silence، الصمت ماشي السكات. وهضرت عليها في فيديو واحدة اخرى، الا بغيتو سيروا شوفوها، الفرق بين الصمت والسكات. الصمت واحد الحاجة اللي رائعه، واحد الحاجة اللي قوية بزاف. وباش انك تكالمي الدماغ ديالك، واحد الحاجة سهلة يمكن لك انك ديرها، كيتسمى انك تقلب على le silence في وسط النهار ديالك. ماشي في الطوموبيل، وقفتي في l'embouteillage، feu rouge، فاطمة انك تقول على نهار كي داير، عاوتاني stress، عاوتاني ساعة ونص نضيعها في l'embouteillage. تقدر تستغل داك الساعة ونص باش انك تميديتي، دير la méditation، تامل في le silence. وكاين اللي كيدير في راسو بحال كي installer une application في دماغو انه فوق ما يشوف le feu rouge داك الساعة يتفكر بلي يمكن له انه يستمتع ب le silence. ملي تكون جالس في الدار وتتساين ولدك par exemple كيلبس سبرديلتو معطل، c'est le moment pour apprécier le silence. ملي تكون كدير une tâche اللي بحال غنقولوا routinière، automatique، تغسل المواعن ولا كتجفف الارض، c'est le moment d'apprécier le silence، الصمت الكامل. لان ملي غتبقى كديرها النوبة الاولى والثانية والثالثة والرابعة والخامسه، غادي يرجع عندك ادمان واحد اخر. ما يبقاش عندك ادمان الافكار السلبية اللي كيضرك وما كيخليكش انك تطور، يرجع عندك ادمان ديال مشاعر ايجابية وافكار ايجابيه. في ذاك اللحظة كتبدا كتحس ب ما غادي بحال غادي نقولوا هذاك هو الشعور الحقيقي اللي الانسان خصو يوصل له. حتى في القران تيقول لك يزين لهم الشيطان اعمالهم. في الاول كيبان لك مزيان ملي تستريسي، كيجيب لك الله بلي راك غادي تتقدم، ولكن من بعد ساعتين، من بعد 6 سوايع، من بعد يومين، ما كتلقاش بلي مزيان، كتلقى بلي غير خرجتي على راسك وبقيتي كتعصب وتدابز مع الناس وكتخرج على المستقبل ديالك. Donc اللهم تبع بحال غنقولوا تنسميوه ادمان، ولكن هو ادمان ايجابي، ادمان على المشاعر الايجابيه، على le silence. الا بغيتو انكم تزيدوا تيفوليو في هذا ال côté ديال la méditation، راه درنا في الجزء الاول ديال هاد la vidéo ديال جليسه ديال اتاي، درنا كيفاش نديروا la méditation، كيفاش نسترخيو غير بالتنفس، درنا واحد la méditation ب la respiration. وكاين ايضا جوج ديال les vidéos دابا اللي غادي يكونوا كيتحطوا على l'hypnose، و l'hypnose عندها علاقة وطيدة مع la méditation. انا بالنسبة لي l'hypnose و la méditation تقريبا نفس الحاجه. Donc شوفوا داك la vidéo ديال l'hypnose وجربوا هاد l'état ديال l'hypnose باش انكم تعلموا واحد الحالة ديال الاسترخاء اللي زوينه. بحال اللي تنقولوا ملي كي واحد كيمشي كيجرب شي مخدر، كيعطيه له شي واحد وكيعجبو وتيعجبو، كيخصو يبقى ياخذو. حتى نتوما جربوا واحد الحالة الاسترخاء زوينة بزاف، ومن بعد غتلقاو راسكم يمكن لكم ديروها بوحدكم. تبقى جالس في الدار وكدير la méditation، كتامل، كتشوف ولدك معطل، normalement كانت شي حاجة اللي غتعصبك، يعني دابا تضحك وكتبتسم، كتاخذ المخدر ديالك، كتاخذ واحد الجرعة ديال السعاده. C'est aussi simple que ça. Et puis voilà, profitez du silence. هذه واحد الحاجة اللي اي انسان عظيم كيعرفها، اي انسان وصل في الحياة ديالو كينصح بها الناس الاخرين، ونتمنى انكم حتى نتوما ديروها. Et surtout في هذه الوقيته ديال كورونا راه عندنا le silence بزاف، ما كاين ما يدار، عندنا الوقت خاوي بزاف. C'est le moment de profiter du silence، نتعلموا اننا نبروفيتاو منه مزيان. Alors تبارك الله عليكم، كان معكم coach اسامة بن شقرون. نتمنى انكم تبروفيتاو مزيان مع هذه الوقيته، ورمضان مبارك سعيد.